بسم الله الرحمن الرحيم. أنا من بانياس الحرة، حرة بنت حرة. أهالي بانياس عم يتحاصروا، راس النبع محاصرينه، كبار مع صغار، التلفونات قاطعينها عننا، الخبز قاطعينه عننا، المي قاطعينه عنا، الخبز، الأطفال عم ياخذوها، عم يقطعون كل شيء، ما خلوا شيء إلا أخذوه عننا. عم نناشد بالعالم العربي، بأهل اللاذقية، بأهل حلب، بأهل الشام، يقوموا ينزلوا أهل بانياس الحر، ينزلوا.